ايه ده؟ بابا هنا. حبيبي بابا، وحشتني. انت كمان. لو سمحتي خدي الولاد واطلعي لفوق. يلا عاوز اتكلم مع ماما شويه. يس. خير يا حسن؟ وبعدين يصح تدخل البيت كده وانا مش موجود؟ ايه ده؟ انت بتفتش يعني البيت من ورايا ولا ايه؟ يعني انت مقلباني وشاريه شقه من ورا ظهري وكاتباها باسمك ومغفلاني ومتضايقه من ان انا جيت البيت اللي هو بيتي من ورا ظهرك؟ ايه مقلباك دي؟ الشقه دي انا اشتريتها بفلوسي. فلوسك؟ وفلوسك دي ورثتيها من اهلك ولا سلفوها لك؟ لا يا حسن، انا اهلي ما همش لا يسلفوني ولا يمولوا لي مشاريع. انا تعبت وشقيت في شغلي في المحل. محل بتاعي اللي كتبته باسمك، ولا نسيتي؟ نسيت ايه يا حسن؟ نسيتي نفسك؟ لا انا ما نسيتش نفسي. انا اشتغلت وشقيت ووقفت جنبك سنين، لا عمري خدت منك فلوس ولا عمري خدت منك مرتب. بس الحقيقه بقى لو احنا هنقعد ونتحاسب كده على شغلي معاك، ده انا اشتري شقه مش شقه. وبعدين لو انا مغفلاك زي ما انت بتقول كده، هسيب العقد في الدولاب وانا عارفه انك ممكن تشوفه في اي وقت. بلاش مغفلان، مش مغفلان، شاريه شقه بس عادي كده من ورايا يعني. هو مش ده حقك وتعبك ومجهودك وكل الحاجات الحلوه دي مخبيه عليا ليه؟ انت عايز تعرف ليه؟ تعرف ليه؟ عشان تقعد تقولي الاقساط وملوش لازمه وهاتي الفلوس دي نعمل بيها مشروع، وانا عايزه امن نفسي، عايزه امن عيالي. التجاره زي ما انت شايف يوم فوق ويوم تحت، وبصراحه كنت عايزه اجوز ايهاب فيها وانت كنت هتمانع. كمان بتاخدي فلوسي تصرفيها على اخوكي المدمن؟ كان مدمن ايه؟ هنقعد نحاسبه ونعاقب فيه طول عمره على غلطه؟ مش ممكن. ما انت بتفشل وبتعمل مشاريع فاشله، محدش بيقول لك حاجه. ده انت في راجل مات قدام عينك وفي محلك. اشمعنى دي غلطه عادي يعني ودي لا؟ انت اكبر غلطه انا عملتها في حياتي. وديك خلصت مني يا حسن. سلام. جايلك على الطبطاب طبعا، خدتي كل اللي انت عايزاه من الجوازه، جوازه كسبانه وخلصت. انا ما قلتلكش طلقني، انت اللي رميت اليمين. ده بعينيك يا نهى. مفيش طلاق رسمي غير لما نصفي حساباتنا. حسابات ايه؟ الشقه والمحل يبقوا باسمي، وبعدها نبقى نشوف.